في الدرس هذا رايحين نشوفوا initialisation. إذا في المنيو جينيرال روحوا initialisation، ديروا كاين كليون، فورنيسور، ارتيكل، كومبوزون اي كونت. نروحوا initialisation كليون اونتري. نقدروا نستعملوا لي توش باج سويفونت باج بريسيدونت باش نبدلوا لو كليون. نقدروا نديروا اونتري باش نخيروا لو كليون اللي باغي نشوفوا لافيش ارتيكل كليون تاعو. نقدروا نستعملوا F1 للمساعدة. هنا تحصلوا على لي توش اللي نقدروا نستعملوهم لي فونكسيون تاعهم. باش نسيبريمي ان كليون ندير Alt X. باش نكري ان كليون جديد ندير Alt W. هنا بار اكزومبل نديرو لو كود كليون تاعو مثال افري. نديرو اونتري. هنا دار 02 باسكو كاين افري 01، كاين افري 01 دار افري 02. هنا سيفيليتي نقدروا نستعملو الت سي. لابد دو ديالوغ تخرج امامنا لي ليست دو شوا دي سيفيليتي. معناتها اللي استعملناه الا ما كانش هنا نقدروا نسيزوها. مثال نديرو مسيو اونتري. هنا كي ندير الت سي نلقاو كاين دو بوسيبيليتي. ايش كاين هنا ريزون سوسيال، نقدروا نسيزو هنا لا ريزون سوسيال، لادريس لين 1 و لين 2، كود بوستال نقدروا نستعملوا الت سي. مثال نديرو 16000. هنا نفس الشيء الت سي فيل الجي. هذا خاطر كاينين، الا ما كانش نقدروا نسيزوه et automatiquement sera inséré dans la liste de choix. Le téléphone, kif, la remise fixe en pourcentage, qu'un contact, registre de commerce, code fiscal, article d'imposition, compte bancaire, qu'un appliqué deuxième tarif. هنا كيما هاك معناتها بلا توش اسباس نبدلو. هنا كاين appliqué deuxième tarif، معناتها هنا ما كانش، معناتها le premier tarif sera appliqué. كي نبدلو بلا توش اسباس هنا يولي لو دوزيام تاريف سورا ابليكي. كاين لو كود ريبريزونطون، كاين لو كريدي ماكس. هنا معناتها كي يلحق لو كريدي تاع ان كليون ان سوي يافيرتينا. مثال نديرو 100,000 دينار. معناتها كي يفوت 100,000 دينار الكليون هذاك الصوت تاعو ان باد دو ديالوغ تخرج امامنا تاع افيرتيسمون. كاين اونكور، كاين هنا سيسبوندي، معناتها ان كليون الا ولا معناتها ما تخدمش معاه تقدر دير نفس الشيء سيسبوندي. هنا يولي ما يخرجش في لا ليست دو شوا دي كليون في لا فاكتور. وهنا في التالي في الاخير كاين اوبسيرفاسيون. باش نولي المنيو جينيرال طابي سير لا توش ايشاب. ولا قبل هذا كاين اف4، نقدروا نستعملوا اف4 شوفوا ليستوريك تاع الكليون هذاك. ولا نقدروا نديروا الت اف8 اذا عنده ان ريغلومون نقدروا نسيزوه منا ديريكتومون. باش نخرجوا نديروا ايشاب. نفس الشيء افيك لي فورنيسور. طابي سير ايشاب باش نولي المنيو جينيرال. راحوا ارتيكل. نفس الشيء طابي سير لا توش F1. كاين لي توش اللي نقدروا نستعملوهم افيك لور فونكسيون. مثال هنا pour créer un article دير Alt W. نفس الشيء مثال DVD
هنا لا ديزينياسيون نكتبو ليكتور DVD. Unité de mesure métal pièce. ونديرو Alt C. كاين ليست دو شوا. كود فامي نفس الشيء Alt C نخيرو لا ليست دو شوا. كاين اكسسوار ميتال نديرو اكسسوار. هنا لي فري ديفير نقدرو نخليه 0. هنا بري دو ريفيان نديرو ميتال 1000 دينار. Les autres prix seront calculés automatiquement à base de معناتها بلي مارك بينيفيسيار هادو. هنا كاين سوي دو ريا بروفيزيونمون مثال نديرو 10. كي نكملو نديرو إشاب. ولا قبل هذا كاين 0 هنا معناتها فونتي أشا معناتها تخرج في لا ليست دو شوا دي زارتيكل في لا فاكتور فونتي في لا فاكتور أشا. نديرو 1 معناتها تولي تخرج في لا فاكتور فونت. 2 تخرج في لا فاكتور أشا برك. 3 سيسبوندي. 4 سيرفيس. سيسبوندي معناتها ما تخرج في لا ليست فونت ما لا في لا ليست أشا. سيرفيس معناتها ما تأثرش في لا كونتيتي تاع ستوك. وهاد لي شون يتبدلو على حساب لي زانفورماسيون اللي يجو من لي ريبريك الاخرين. نقدرو نديبلاسيو بار باج سويفونت باج بريسيدونت. مثلا نخيرو الارتيكل هذا. طابي سر لا توش F4 ليست دو شوا كاين لا ليست دي زاشا معناتها هنا نديرو لا ليست دي زاشا تخرج امنا لا ليست دي زاشا تاع الكليون تاع الارتيكل هذا. ليست دي فونت هنا معناتها كاين دو فاكتور اللي فيهم لي فونت معناتها تاع الارتيكل هذا. كاين aussi histoire des achats, histoire des ventes et composants. نولو الارتيكل هذاك اللي درناه مثال هذا نديرو F4 composant. هنا لي كومبوزون تاع الارتيكل هذاك يخرجوا امامنا. نقدروا طبعا نقدروا نموديفيو لي كومبوزون تاع الارتيكل هذا. كي نكملو طابي سور لا توش إيشاب. باش نولو المنيو جينيرال طابو سور لا توش إيشاب. في الأخير روحو كونت انتري. هنا نجيري لي كونت تير معناتها لي كونت اور كليون اي فورنيسور. باش نكريي ان كونت طابي سير لو توش الت دبليو تنكريي ان كونت نسموه فورنيتور. انتري هنا نكتبو فورنيتور. نفاليدي انتري. باش نسيبريمي ان كونت نطابي سير لا توش الت اكس. نديرو إيشاب. باش نخرجو المنيو جينيرال نطابي سير لا توش إيشاب.